انا في المغرب كامل حاليا كنشوف باللي تستحق لقب سفيرة النوايا الحسنة، تستحق تكريم من عند سيدنا، تستحق وسام من عند سيدنا، تستحق ماشي غير كريمة، عشرات الكريمات من عند سيدنا واخا هي ما محتاجاش، تستحق لقب بنت الشعب ولا خت الشعب ولا والله ديك الانسانة تستحق كل حاجة زوينة. هذيك هي الانسانة اللي تستحق تمثل المغرب، لانها كتمثل المغرب واحد الطريقة انسانيه عفوية، واحد الانسانة. عرفتو انا دابا دخلت الانستغرام وطحت في واحد الفيديو ديالها بورش ليا لحمي. نتوما اكيد كلكم غتكونوا عرفتوا شكون هاد الانسانة. ميمي يا ميمي يا ميمي، شنو درتي فينا يا ميمي؟ عرفتو راه بكل صراحة ماشي كنلحس ليها الكابا ولا كنتملق ليها ولا ما عندها ما تعطيني، كلمة الحق كنقولها. راه داكشي اللي كنشوف ديك السيدة كديرو راه.